tu كان لعب السونتر المغربي في الله صح تنجم تسجل اهداف تجيب بيناتي تنجم فهمني بصح كي ترمي في السماء المغاربه قعدوا في داروا دوبل ريدو مالو وعندهم حارس ما شاء الله حارس يخرج ماشي قاعد او دار في ليكيب تي ليكيب تي ما نامنش بها انا الافريقي ماذا ولا في لاكاف دونك هذه الغلطه تاع لا جي اس كا باسكو فيزيكمون زيتي او توب ليكسي دو بريسيبيتاسيون هذيك تحبوا يماركوا يحبوا ما تنجمش تماركي بلا بنيان ما كاش من يقول لك الفوتبول سي بنيان il fallait insister toujours sur la même manière de jouer c'est de créer ضربة الجزاء ما تعثرتش عليهم لا هذيك فير لا فان 90 دقيقة 90 دقيقة مين كان سيف عنده طرف كانت تقعد طابلة بلا كيس انت تقعد لو كانت تقعد مازال فيك بلو كان مي بينالتي فالا نو فوالا بينالتي ما فيها حتى هضره بينالتي مي هذا هو لافريك سي صح مي سي دوماج 90 دقيقة ما كرياش دي زوكازيون دو بيت قعدوا غير مي في السمار مي في السمار مي في السمار مي في السمار الناس لا الجزائر يجب ان تضع ممثلين في الكاف اللي يكون عندهم وزن باش الجزائر لا تظلم من الناحيه الافريقيه لانه في ظل عدم تواجد الفار حتى النهائي اعتقد انه باش تلحق يا السي رضوان الجزائر كما راك تقول لك تحلم على كل حال مي احلام مليح الجزائر دير الناس في لاكاب باش على الاقل يحافظوا على ما يظلموش الجزائر ما يظلموش لازم تدير هنا في بلادك تحافظ على ليتيك دو فوتبول تصفي الفوتبول تنحي الفساد ومن بعد باش تروح لاكاف انت لو كنت تروح تقول له ماني نجيو نضارب نجري قدام باش تحط يقول لك انت فاسد تحتاج لعنا انا روح المدرب اللي يلعب كرة القدم في مستوى انت يجيب لك ربي ما ينجمش يشوف كاع المقابل بصح هو هنا يسكاني لي شوز لي بلوز امبورطونت في الماتش ما لازمش 90 دقيقة يدخلها هنا كاين الديشي هذاك ما يستعملوش هو يستعمل لي مومون ديفيسيل اللي ضد الفريق تاعو او لي مومون بور دونك هذوك مسجلين يعاود غير يتكلم عليهم لان لعب كرة القدم ماشي لا في سامبلون جوي هو لعب صح ما تخيلش باللي لعب في الفوتبول توتي بوسيبل اسبيري فو جوي فو سو بريباري بور لي دو ماتش واللي جابها ربي مرحبا لا جي اس كات كاليفيات طومبيون نفرحوا لها ولا ما تكاليفياتش او ما تخرج بلي زونور ايزون تو تيسي يعني يفون جوي ماتيماتيكمون مازال ماتيماتيكمون مازال مي الوداد راح يخلي انت لوكازيون هذه باش رجاء رايحه براتيكمون هي اللي لا فينال وممكن هي اللي مش لا فينال الكارت فينال انت راك ترشحهم لا فينال ترشحهم لا ممكن ان شاء الله والوداد كيف يعني لا جالوزي بيناتهم راح يخليك لوكازيون اللي سما تجيهم الوداد ممكن كل شيء ولا كانوا في نارهم ممكن مي ديفيسيل يشرف المدرب المغربي لكن نقول لك المغاربه متحضرين مستوى بروفيسيونال الكلاب كيفاش كش ما سمعت ملي راهم هنا سمانه ما سمعت اكثر من سمانه 10 ايام 10 ايام ما سمعت عليهم والو تقول ما كاش هما المغاربه تقول ما كاش هذا احتراف وهذا يشرفوك تشوف مدرب اللي بدا معاه يفشاي هذايا يفشاي هو بدا تنسى بلي خدم عنده باسكو عمل في جاست تاريخ وكذا وهذا تفكر سي لو جاست اللي سامبوليك مي عنده قيمه كبيره وهذا يشرفه ويشرف المغاربه الريمونتادا باعوا الوفات تاع لي مايو سونتين دو مليون صح دو ميلي صح دونك لي سيبورتور هادو كاع شراوهم في لا بوتيك تاع الكلوب نعم دخلوا دراهم الكلوب صح دخلوا دراهم هنايا غدوه مولود يا ميتال ولا سياسي ولا جي اس كا ولا نيمبورت كيل كلوب يدير لا ميم شوز في هذيك الدقيقه يخرجوا تريكوات من تحت الارض ويخدموا الماشينه دوك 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 يخرجوا التريكوات بارتو ويتباعوا بارتو روح انت دير تاع الكلوب ما تقدرش صح روح انت دير تاع الكلوب لا كونتر فاسون والناس تاع اللي يحب الكلوب يروح يشري من لابوتي اللي يحب بصح كاين اللي تاع الكلوب يدير نقولوا 200 500000 وتاع هذاك اللي يجي من الدوار يتباع 100000 يقول لك نشري انا هذاك تاع اللي يجي تحت الارض ب 100000 وانا ما عنديش لا كونتر فاسون اسكو الكونتر فاسون يجعدوهم ولا لا هنا المشكل لازم الدوله تتدخل